السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله عنا كل خير. قبسات من كتاب، حلقات نتناول كل مرة الكلام على كتاب من كتب أهل السنة والجماعة أو للتحذير من كتاب معين، لكن الآن كلامنا على كتاب هو شرح أو حل ألفاظ للعقيدة التي انتشرت منذ كتبها مؤلفها رحمه الله إلى أيامنا في الآفاق. الله جعل القبول لهذه العقيدة بين الأمة والحمد لله. حل ألفاظ العقيدة الطحاوية الدرة البهية لشيخنا الشيخ عبد الله الهرري رضي الله عنه وأرضاه. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. يا أحبابي، هذا الكتاب الدرة البهية في حل ألفاظ العقيدة الطحاوية هو حل ألفاظ لطيف خفيف، يعني ليس طويلا، وفك فيه شيخنا العبارات وأعطاها معاني قريبة لأفهامنا في هذا الزمن. هذه العقيدة التي جمعها الإمام أحمد بن سلامة الطحاوي أبو جعفر رضي الله عنه وأرضاه، والذي هو كان في القرن الثالث الهجري وتوفي أوائل القرن الرابع الهجري، يعني يصح أن يقال فيه رحمه الله تعالى من السلف. هو جمع هذه الكلمات على أنها كلمات هي عقيدة أهل السنة والجماعة، وصدق، فإن ما فيها من الكلام هو والحمد لله تعالى عقيدة المسلمين، عقيدة القرآن، عقيدة الصحابة، عقيدة الآل. هذا الذي كان عليه المسلمون، هذا ما علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم رحمه الله تعالى يذكر في هذه العقيدة أن ربنا تبارك وتعالى ليس في جهة ولا تحويه الجهات الست كسائر المبتدعات. يتكلم على ما يليق بالله ثم يتكلم على ما يليق بالأنبياء عليهم السلام. لكن قبل أن أتكلم شيئا عن هذا الشرح وهذه العقيدة، أذكر يا أحباب لكم أن هذا كان، أي الكتاب، هو في سنة 1998 طلع الأكثر مبيعا في المعرض الدولي للكتاب في بيروت، وهذا فضل من الله. السنة 23 كتب شيخنا رحمات الله عليه تكون الأولى والأكثر مبيعا، والحمد لله تعالى، يعني الإقبال عليها كبير، فضل من الله. هذه العقيدة يذكر فيها أنه على طريقة الإمام أبي حنيفة النعمان رضي الله عنه وصاحبيه، ليس لأن هذه العقيدة فقط للحنفية، لا، وإنما لأنه هو في الفروع كان على مذهب الإمام أبي حنيفة، فأخذ طريقته في سبك العبارات. ثم الشيخ عبد الله رحمه الله، مع أنه أشعري إلا أنه تكلم في هذه العقيدة بما يجمع بين أقوال الأشاعرة وأقوال الماتريدية، لأنه يصح أن يقول الأشعري عن نفسه أنا ماتريدي، والماتريدي يقول عن نفسه أنا أشعري. هو خلافهم في بعض المسائل نحو 17 مسألة. هذه المسائل اختلفوا في فروع العقيدة، ولا يخرجهما عن كونهما من أهل السنة والجماعة، فيقرر ما يليق بالله ويحذر مما لا يليق بالله، ثم يذكر أن صفات الله لا تزيد ولا تنقص، ويبين رحمات الله عليه أمر القدر. القدرية الذين كذبوا بالقدر كذبوا القرآن، أما أهل السنة فيعتقدون لا يكون في هذه الدنيا إلا ما قدر الله، ويحذر من ادعاء النبوة بعد نبينا صلى الله عليه وسلم، فإن نبينا لا نبي بعده، آخر الأنبياء لا نبي بعده عليه الصلاة والسلام. وكذلك يا أحباب يتكلم بعبارات ليست بقليلة في مسألة صفة الكلام، هذه الصفة التي خالف فيها المشبهة
فقالوا إن الله يتكلم بحرف وصوت، وخالف فيها المعتزلة فنفوا صفة الكلام عن الله. وأما أهل السنة فوسط، أثبتوا الصفة لله مع التنزيه لا التشبيه. ويتكلم أيضا بكلام ليس بقليل على مسألة الرؤية لله تبارك وتعالى، أن المؤمنين يرون الله تعالى يوم القيامة بلا كيف ولا مكان. هم في الجنة يرون الله تعالى لا يشبه الأشياء. ويذكر رحمات الله عليه أيضا أمر أن الأعمال بالخواتيم، يعني قد يعيش الإنسان زمنا على الإسلام ويختم له بالكفر، الله يحفظنا، والعكس قد يعيش زمنا على الكفر ويختم له بالإيمان. لذلك نقول الله تبارك وتعالى جعل العبرة بالخواتيم. وهنا يبين أننا لا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله. أهل القبلة يعني الذين يتوجهون في صلاتهم إلى الكعبة، مجرد الواحد من المسلمين عصى الله تبارك وتعالى لا يكفر ما لم يستحل هذا الذنب. لذلك هو يرد على هؤلاء الذين يقال لهم الخوارج، الذين كفروا المسلمين ولو ارتكب الواحد معصية صغيرة، يعتبرونه كافرا مخلدا في النار. ويرد على المعتزلة القائلين إن الذي عصى هو في منزلة بين المنزلتين، يعني بزعمهم لا هو كافر ولا هو مؤمن، وهذا قول المعتزلة. أما أهل السنة يقولون إن العصاة الذين ماتوا من غير توبة هم على قسمين: قسم يعذبهم الله ثم يدخلهم الجنة، وقسم يعفو الله عنهم فلا يعذبهم، الله تعالى ينجينا. ويقول رحمه الله: ولا نخالف جماعة المسلمين، يعني نثبت على عقيدة الجماعة الصحابة ما كان عليه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يعدد رحمه الله العشرة المبشرين بالجنة، ويبين أيضا بعض المسائل في العقائد كعذاب القبر ونعيمه والبعث والحشر والصراط. وكذلك أيضا يبين رحمات الله عليه بأن الأحياء إذا دعوا أو تصدقوا للأموات فهذا ينفعهم. هذا رد على الوهابية. يقول رحمه الله: وفي دعاء الأحياء وصدقاتهم منفعة للأموات. لماذا؟ إذا كان تسبيح العرق الأخضر ينفع الميت المسلم، فكيف إذا تلا الشخص القرآن فهذا ينفع بإذن الله عز وجل. ثم يبين حب الصحابة فيقول: وبغضهم كفر ونفاق وطغيان، يعني الذي يسب كل الصحابة أو يبغض كل الصحابة هذا خارج من الدين والعياذ بالله. ويبين بعد ذلك الخلافة أنها كانت بعد رسول الله أولا لأبي بكر الصديق رضي الله عنه تفضيلا له وتقديما على جميع الأمة، ثم لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، ثم لعثمان رضي الله عنه، ثم لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه، وهم الخلفاء الراشدون والأئمة المهتدون. وبعدها رحمات الله عليه يعدد بعض علامات الساعة الكبرى ويبين أمرا عظيما بقوله: ودين الله في الأرض والسماء واحد وهو دين الإسلام، دين كل الأنبياء ودين الملائكة عليهم السلام. ثم يقول: فهذا ديننا واعتقادنا ظاهرا وباطنا، يعني لا نفاق، ونحن براء إلى الله من كل من خالف الذي ذكرناه وبيناه، ونسأل الله تعالى أن يثبتنا على الإيمان، انظر الدعاء الآن، ويختم لنا ويعصمنا من الأهواء المختلفة. الأهواء يعني جمع هوى، ما مالت إليه النفس من الباطل، والآراء المتفرقة
والمذاهب الردية، يعني التي هي والعياذ بالله مرفوضة وهي خبيثة والتي هي مذمومة، مثل المشبهة يعني الذين شبهوا الله بخلقه، والمعتزلة القائلين إن العبد يخلق فعله أو إن الشر ليس بخلق الله والعياذ بالله وهذا كفر، والجهمية القائلين إن النار تفنى والجنة تفنى وهذا ضد القرآن، والجبرية القائلين بأن العبد لا اختيار له، العبد له اختيار لكن تحت مشيئة الله، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، هكذا قال الله، والقدرية الذين كذبوا بالقدر، وغيرهم من الذين خالفوا السنة والجماعة وحالفوا الضلالة. قال بالأخير: ونحن منهم براء وهم عندنا ضلال وأردياء وبالله العصمة والتوفيق. يا أحباب، هذا الشرح أعطاه الشيخ من نحو 40 سنة، الشيخ عبد الله الهراري رحمه الله، وله شرح أكبر وأوسع: إظهار العقيدة السنية في شرح العقيدة الطحاوية رحمات الله عليه، وجمعنا به وبالإمام الطحاوي وبأئمة الإسلام ومشايخ الهدى في أعلى عليين مع النبيين والصديقين، آمين. وبارك الله فيكم، حصلوا الدرة البهية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.